بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم متتبعين ديالي، السلام عليكم متتبعات ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم البريم ديال السقلي. شحال من وحده كتقول لي بغينا نشوفوا كيفاش كيتبرم السقلي. انا كنت واحد النهار واحد السيدة كنهضروا انا وياها على البريم، ورات لي واحد الطريقة الله يجازيها بالخير، انا غنشاركها معكم دابا. انا لهاد السقلي هذا كنحتاج له السكوتش، كنحتاج المقص، وكنحتاج طبيصل فيه شوية د الماء. ها نتوما كنحاول نجبد. وبالنسبة للسقلي، الاخوات اللي كيسولوني النوعية ديال السقلي اللي كنخدم به، انا ديما كنخدم بال bâton. كناخذ هذا راه كيدوز لي بزاف. ها نتوما كنبغي نغزل السقلي ديالي، انا غنغزلو على جوج شعرات، نتوما الا بغيتو تغزلو على 3 شعرات ماشي مشكل. انا غنخدم به على جوج شعرات. المقص كنقطع به هكا، كنحاول نجبد هذا ديالي، كنقاد الريوس نيشان وكنجمعهم كاملين في بلاصة وحده. انا درت هذا باش يبان لكم السقلي. ها نتوما كندير غير شوية ديال الماء في يديا وكنغزلو هكا مرة واحدة، كنغزلو مزيان. ملي كنغزلو جوج مرات كنشد هنايا وكنجر السقلي ديالي مزيان. ملي كنجرو مزيان كنجي لهنا وكنعقد هذا الراس ديالو، كنعقدو. ها نتوما ها انا درت له العقدة هنايا، كنحاول هاد العقدة هادي نفينيها مزيان هكا، وكنخرج السقلي ديالي من البلاصة ديالو. كنعاود نجرو واحد شوية، وها كيفاش كيجي الشكل النهائي ديالو. ها نتوما غادي نشرح لكم كيفاش كيجي. ها نتوما كيجي مغزول وما كيجيش فيه دوك اللويات. فاش كنكونوا كنخدموا به ما كيعذبناش في الخدمة. كنحاولوا ندوزو هاد البلاصة هادي اللي هاد الخرصه هادي هي اللي كندوزو في الابره ديالنا هكا، وكنحاولوا نخدموا بهاد العقدة، كنثبتوها لداخل وكنخدموا بها هكا، وكيبقى لنا السقلي ديالنا زوين. ها نتوما هذا هو، راني غزلته قبيلة. شوفوا كيفاش كيجي مغزول، كيجي زوين. ملي كنسالي من السقلي ديالي غادي نحاول نزيد معكم واحدة اخرى، نحاول نزيد نغزل معكم واحد اخرى نعاودها معكم. ها هي كنحاول نجمعهم في دقه واحدة، كندير شوية ديال الماء وكنجمعهم هكا، كنغزلهم مرة واحدة ماشي بحال الحرير. وكنجبد كنجر، كنحاول نشد هنا ونشد هنا ونجر. ها نتوما ملي كنسالي كنعقد هنا، كندير العقدة ديالي هنا. السقلي شوية كيبدا يزلق. ها نتوما صافي، وكنسالي كنحيدها من بلاصتها، وها هي كيفاش كيجي هكا، كيجي مغزول زوين ما كيعذبش حتى في الخدمة. ملي كنسالي من هذا ديالي، ملي كنسالي من السقلي ديالي، ها نتوما كنحاول نجمعو مزيان، كنحاول نجمع هذا كنلويه مزيان هكا، وكنجي لهنا وكنشدو بالسكوتش. كنحاول نلوي عليه واحد شوية السكوتش وكنخليه. ها نتوما ملي كنلوي عليه هكا السكوتش ما كيتحليش، كيبقى لي مده طويلة، لان انا هذا كنجيبو حيت كبير ونوعية زوينة، كنجيبو كيبقى عندي تقريبا الا ما خدمتش به هكا شي حصيره ولا شي حاجة راه كيدوز لي حتى العام. شي مرات ملي ما كنخدمش به بزاف غير كنديرو للزواق ولا السنينات راه كيدوز لي حتى العامين. من الاحسن خذوا هذا ال bâton هذا زوين. حاجة وحده هو فاش تجيبوا هاد السقلي هذا فوروه، انا راه كنجيبو كنفورو. اللي ما عندهاش كسكاس فاش تفور هكا السقلي ديالها كتحاول دوز واحد القطيب ديال الشوا. من هنايا، دوزو من هنايا وتحطو في شي طاوه هكا ولا في شي كاسرونه، وتخلي داك البخار يدوز فيه مزيان تيتبخر مزيان شي ربع ساعة ولا ثلث ساعة. ملي غادي يدخل البخار خص يدخل لداخل مزيان، تحاول تخليه مده طويلة وهو كيتبخر باش كيرطب، لان الصقلي راه كيكون حرش. وكنتمنى هذا الفيديو هذا تاخذوا منه استفاده، وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم وشكرا لكم.